تفاعل فكسر أقوى عظمة في جسمه، والسبب مشروب غازي. كيف حدث ذلك؟ تسبب إدمان رجل صيني يبلغ من العمر 35 عاماً للمشروبات الغازية الحلوة في كسره لما يعتبر أقوى عظمة في جسم الإنسان، وذلك عن طريق السعال فقط. هذا ما كشف عنه الأطباء في مستشفى بمقاطعة فوجيان في الصين بعد استقبالهم حالة غريبة لرجل أصيب بكسر في عظمة الفخذ أثناء نوبة سعال، وهو أمر غير معتاد بالنظر إلى أن الرجال في هذه الفئة العمرية يعانون عادة من كسور في عظمة الفخذ نتيجة لصدمات خطيرة مثل حوادث السيارات أو السقوط من ارتفاع كبير. لكن قصة الرجل عن السعال لم تكن منطقية بالنسبة للأطباء، ولم تكن هناك أي علامة على وجود أي صدمة جسدية. بعد المزيد من الفحوصات تبين أن كثافة عظام المريض كانت مماثلة لكثافة عظام رجل يبلغ من العمر 80 عاماً، وخلص الأطباء إلى أن عظام المريض كانت هشة بشكل لا يصدق نتيجة لعاداته في شرب المشروبات الغازية وسوء التغذية وعدم ممارسة الرياضة. وأخبر المريض الأطباء أنه استبدل الماء بالمشروبات الغازية الحلوة، وذلك منع جسده من امتصاص الكالسيوم بشكل صحيح، ما أثر على كثافة عظامه.